نفرضي فتحت دماغه، ما تقولي لي ثانيه مجنونه. ضرب الحبيب بقى، ايش فاهمك انت؟ منك نستفيد يا استاذه. ما تقلقش زمانهم اتصالحوا. بص يا ابني، ثانيه ما تقدرش تستغنى عنه. هتلاقي حته خناقه كده وهتعدي. ما تستغناش عنه عشان الشغل. عشان الشغل؟ شفت ان انت مش فاهم اي حاجه خالص؟ عشان الحب. بتحبه وبيحبها. وعدنا يا رب. بايه؟ باللي يحبني زي ثانيه. هي ثانيه عندك، اديك عرفت عنوانها. دمك تقيل على فكره. طب يلا مد، انا اتاخرت. زمانهم قالوا البدريه وانا عايزه احضر قعر المجلس من اوله. هتسحر لوحدي؟ بكره هظبطها لك. روح اتسحر عند ام هاني. ده اذا وافقت انها تصالحك. مش فاهمك انت.